Bien sûr تعرفوني انا نموت على les parfums، donc كومونديتو ويلا نتستيوه ensemble اسمو Un jour. حبيت ال packaging، انيق جدا وفاخر. Même genre la boîte. شوفوا، كاين اللي يخدموا des parfums ليكيديو برك، وكاين اللي vraiment، انا نحب الناس اللي يخدموا خدمة ويتقنوها. شوفوا لي الخدمه، même ال packaging هذايا ماشي زعما jetable، تخدميها خطره غير تفتحيها يترمى، non، تقدري تعاودي تخبي فيه بارفان تاعك à l'aise، surtout البنات اللي يديروا في trousseau. genre نحب عفسه بالطبع هكا à petit prix. يلا دوكا لحقنا الحاجة la plus importante، يلا نتستيو. يا جدكم، صبروا باش نقول لكم exact واش هي الريحه. كثرت، normalement ندير بشيت وحده parce que قاصح. شوفوا، c'est un parfum.